حبايبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشعل المتسابق المغربي رضوان الأسمر مسرح برنامج ذا فويس في حلقة الليلة، حيث ينافس رضوان منافسين أقوياء للفوز باللقب، لكنه يلقي دعما قويا من مدربته سميرة سعيد. وعلقت الديفا سميرة سعيد على أداء رضوان في حلقة الليلة، حيث أكدت أنه من أجمل الأصوات الشابة الموجودة في الوطن العربي، نظرا لتمكنه الشديد في الغناء الصحيح وتقديم ألوان غنائية مختلفة. يذكر أن رضوان الأسمر هو أحد الفنانين المغربيين الذي قدم عدد من الأغاني والألحان لعدد من المطربين بالمغرب، كما أنه تعاون من قبل مع الفنانة سميرة سعيد التي كشفت عن علاقتها به منذ ظهوره الأول ببرنامج ذا فويس. ولقد أهدت الديفا سميرة سعيد باقة ورد للمتسابقة سندلطة بعد بكائها لغنائها المتميز وإشادة لجنة التحكيم بغنائها، وقالت لها: أحلام، خلي بالك الورد ده تمنه غالي. ويذكر أن لجنة تحكيم ذا فويس تتكون من راغب علامة، محمد حمائي، سميرة سعيد، أحلام. حبايبي، سنة في خبر جديد ودمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.